هلو هلو هلو، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انا شيماء اغا ودي قناتي. اهلا وسهلا بكل جديد شرفني في القناه. قبل ما نبدا الفيديو حابب اقول لكل لسه ما اشتركش في القناه يا ريت يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويحط لنا لايك ويسيب لنا تعليق حلو كده زيكم. هتعملي ايه النهارده يا شوشو؟ هنعمل روتين سهل وبسيط كده وسريع ان شاء الله باذن الله يعجبكم. قبل ما نبدا الروتين بتاعنا صلى على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. عليك يا حبيبي يا رسول الله. ويلا نبدا الروتين. اول حاجه كده انا كان عندي شويه مواعين، كان عندي شويه هدوم غسلتهم وكمان طلعت نشرتهم ولميت. كان عندي هدوم تانية لميتها وطبقت هدومي كده وخليت الدنيا زي الفل. تعالي بقى ندخل جري جري على المطبخ. هنحضر الغدا. اول حاجه كده جبت حته زبده، كنت مطلعه لحمه فكت شطفتها وجبت حته زبده وهبدا اشوح اللحمه دي. هتعملي ايه النهارده؟ هنعمل صينيه لحمه بالخضار التورلي يعني. طعمها حلو جدا وسهله قوي قوي قوي. اول حاجه بتجيبي اللحمه تشطفيها وتقطعيها التقطيعه اللي انت عايزاها. انا كنت مقطعاها زي الشرايح كده بس شرايح محمله تخينه شويه. اللحمه دي حوالي نص كيلو من الموزه. كان طعمها جبار. حطيت عليها شويه ملح وشويه كمان فلفل اسود وفصين بقى مستكه. وهبدأ وشوية بهارات كده انا طحناها، اللي هي الحبهان على ورق لورا على روزماري على كباب الصيني على جوز الطيب. آه، خلطة كده عاملاها مع بعض. وفلفل اسود وكده. طبعا هنا تبلت بيها اللحمة زي ما انتم شايفين. واخد بقى اللحمة دي تشويحة على الجهة دي والجهة دي. خلاص سبتها بقى تتحمر يعني. وبعد كده هبدأ اقطع الخضار اللي انا هعمله بيه. انا عندي هنا كوسة وجزر وفلفل الوان وطماطم وبصل وتوم وكمان بسلة. ال- اللحمة دي بتبقى ورقة اللحمة دي بتبقى حلوة قوي. طعمها فعلا بيبقى جبار يعني. جربيها ان شاء الله بإذن الله هتعجبك. حطي لي لايك واشتركي في القناة، اوعي تنسي اللايك. بدأت بقى هنا زي ما انتم شايفين اقطع كده الخضار بتاعي. اقطعه تقطيعه ايه كبيرة شوية. وهنا معايا طماطمايه وهنا فلفلة حراقة كده هقطعها. وابدأ وكمان فص ثوم والبصل وكل الخضار ده بقى هتبله كويس جدا يعني. هحط عليه فلفل اسود، هحط عليه بابريكا، احط عليه شوية شطة صغيرين، احط عليه بهارات زي اللي انا قايله لكم عليها اللي انا عاملاها ديت. حط عليه كمان جنزبيل. لو عندك جنزبيل فريش حطيه. انا هنا كان عندي عود بصل اخضر حطيته. وزي ما شايفين كده ونزلت عليهم بالبسلة. ممكن تاخدي اصلا الخضار ده كله تشوحيه في الزبدة اللي انت شوحتي فيها اللحمة. وممكن تعمليه ني في ني كده اللي يعجبك. انا عموما مش هشوحه، انا هعمله ني في ني زي ما انتم شايفين. بدأت بقى اتبل زي ما قلت لكم. حطيت عليه بابريكا وفلفل اسود وبهارات مشكلة وكمون وكزبرة وجنزبيل فريش. كل حاجة عندي حطيتها عليه من البهارات يعني. بتديله تطعيمة حلوة خالص. وبتبقى ريحة ورقة اللحمة دي وهي في الفرن خطيرة حلوة جدا. بتبقى قلب المكان كده وبتدفي. طبعا الفرن شغال فبيدفي المكان كده. صلى على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. عليك يا حبيبي يا رسول الله. زي ما انتم شايفين كده هحط شوية ملح. وبعد كده هقلب الخضار ده كويس قوي. ممكن تدعكيه كويس جدا بايدك وممكن كنت تدعكي البصلة بالبهارات الاول وبعد كده تضيفي عليها الخضار. وزي ما قلت لك ممكن تشوحيه مكان اللحمة زي ما انت حابة. انا هنا خلاص اللحمة شايفينها اصلا شكلها قبل ما تستوى جبار يعني. شكلها حلو جدا. تقولي مستوية خالص بس هي طعمها فعلا حلو. حتة الموزة دي بتبقى لحمة ناعمة كده وفي نفس الوقت سمينة شوية. بتبقى طعمها جامد يعني. جبت هنا قطعة زبدة، دي زبدة فلاحي. قطعتها عليها كده من الوش. وهجيب كمان انا كنت اغطي على كده وادخلها الفرن. ممكن ما تعمليش الخطوة اللي انا هعملها دي. ممكن تغطيها على كده وتدخلها الفرن بيبقى طعمها حلو جدا برضه. بس انا قلت ايه، لا الخضار عايزاه يبقى زي اللي ايه اللي مستوي كده في شوية صلصة. فخدت معلقتين صلصة هحلهم بشوية مية، نص كوباية مية صغيرة. لان اللحمة بتستوى اصلا في عرقها بتنزل
يعني البخار وكده وبتنزل العصارة بتاعتها فبتستوى منها فيها. والخضار طبعا بينزل كل السوائل اللي فيه فبيستوى منه فيه. فانا قلت انا عايزاه بس يبقى محمر شوية كده. فحطيت زي ما انتم شايفين معلقتين صلصة وهدوبهم كويس وارشهم على الخضار باللحمة واغطيها وادخلها الفرن. بس تسيبها بقى في الفرن نص ساعة ساعة على حسب درجة الحرارة. يعني انا كنت حطاها على 250 وسبتها في حدود نص ساعة او 3/4 ساعة. طلعت معايا اللحمة مستوية وكانت طعمها ما اقولكمش بقى يعني ولا ريحتها. كانت حلوة قوي قوي قوي. صلى على النبي حبيبتي عليه افضل الصلاة والسلام. انا حطيتها هنا وكنت مفكرة الكاميرا يعني لما طلعتها انها بتصور بس للاسف ما كانتش بتصور. ف يعني جربيها وان شاء الله هتعجبك. جربي بس انتي وهي شكلها ما بيختلفش كتير قوي زي ما احنا كنا حاطينها كده. بس طعمها بيبقى حلو قوي. تعالوا بقى هنا انا كنت زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديو اللي قبل كده ان انا كنت جايبه مكنه الزبادي ديت. فتعالوا نعمل زبادي جبار. المكنه دي اسمها سوني حلوه جدا وبتطلع زبادي زي الفل. جبت هنا نص كيلو لبن حليب من عند اللبان يعني بخيره يعني. مش لبن مبستر لا. لبن جاموسي بخيره بعبله زي ما بيقولوا. غليته وسبته خالص لما دفى. وبعد كده جبت علبة زبادي جهينة او مراعي او علبة زبادي عادية بتقلبيها فيها. حطيت عليها بس معلقة كبيرة لبن بودر ومعلقة كبيرة عسل نحل فقط لا غير. عسل النحل ممكن تقلليه يعني ممكن تعمليه نص معلقة او ممكن تحطيه معلقة. ممكن تحشيه خالص وتحطي سكر. بس جربي ضيفي معلقة العسل النحل دي هتطلع لك زبادي جبار. هتطلع لك زبادي حلوة قوي ناعم جدا. ملمسه ناعم قوي وكمان دايب كده حلو قوي. وبيطلع بصراحة احلى بكتير مليون مرة من اللي احنا بنشتريه من بره. المكنة دي حوالي 8 كوبايات. تمام. هي 8 كوبايات. بترصيهم. طبعا انا كنت بعد ما قلبت اللبن ممكن تضربيه في الخلاط ممكن تضربيه بالهاند بلندر ممكن تقلبيه بالمضرب العادي اليدوي العادي وتقلبيه وتنسيه بقى يعني بتقلبيه كويس جدا. وتتأكدي ان خلاص الزبادي داب والسكر او اللي انتي حاطاه او العسل واللبن البودر داب كله مع بعض وكله بقى خليط واحد. وبتحطيه في الكوبايات وبتغطيه وبتشغلي. طيب التايمر ده بتاع ايه؟ التايمر ده عبارة عن ان انتي الوقت اللي بتحطي فيه الزبادي. يعني انا مثلا حاطه الساعة 12 بالليل. بحطه حوالي 6 ساعات من 6 ل7 ساعات في المكنة. بظبط التايمر اللي انتوا شايفينه ده على مثلا انا حاطاه الساعة 12 عشان لما اجي افصل المكنة ابقى عارفة انا حطيته الساعة كام. المكنة مش بتفصل لوحدها. طيب وخلاص وركنته بقى. كان زبادي بجد جامد جدا حلو قوي. بيبقى متماسك. الطبقة بتاعته الوش عليه حلو قوي. وبيبقى ما اقولكمش يعني مش عايزه اقولك ما تقوليش لعدوك عليه. احلى بكتير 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 باللي انتي بتجيبيه من بره. طيب انا جيت هنا عملت ايه؟ كنت جايبه طبعا فراوله كانت حلوه قوي ب17 جنيه الكيلو. على موز على تفاح على شويه اي فواكه عندك على جوافة على كيوي. قطعتهم كويس قوي. غسلتهم الاول وقطعتهم وبعد كده ضفت عليهم معلقه عسل نحل وعليهم نطرة فانيليا سايبة. وبغطيه كده وبعينه في التلاجة اي وقت بقى عايزين نغرف منه بنغرف منه بصراحة. بيبقى حلو قوي وسهل وطعمه جميل. ونطرة الفانيليا دي بتخلي ريحته وطعمه حلو قوي. عايزة تضيفي عليه سكر ضيفي. انا بصراحة برجح يعني العسل الابيض. العسل النحل بيبقى حلو قوي. بعد ما عينته بقى في التلاجة جيت هنا. كان عندي بقى شوية اطباق كده في الحوض قلت ايه يعني بالمرة اغسلهم نشجع مع بعض كده ونغسل ال اللي قولوا معايا ال- المواعين. صلى على النبي عليه افضل الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله.
زي ما قلتلك يا قمر، حطي لايك واشتركي في القناة، اوعي ما تشتركيش في القناة. الدنيا بقت غالية قوي، كل حاجة بصراحة بقت غالية جدا جدا، والسعر النهاردة بتشتريه بكرة بتلاقي السعر أضعاف الأضعاف. فحاولوا بقدر الإمكان ان انتوا توفروا، تعملوا الحاجة في البيت. علبة الزبادي اللي كانت ب2 جنيه وبجنيه ونص وكده بقت دلوقتي ب3 جنيه ونص. فالله المستعان يعني. وقت كده هي يا دوبك معلقتين بالظبط بقت ب3 جنيه ونص. طب وليه احنا بنشتري مثلا نص كيلو اللبن عندنا، في ناس بتبيعه ب15، في ناس بتبيعه ب17 ونص، على حسب. وعلبة زبادي يعني التكلفة كلها ايه 20 جنيه، وبتعملي احلى زبادي عندك، وتمن كوبايات مش كوباية واحدة. وكمان انتي لا لبن بقى مبستر ولا لبن بقري ولا اي حاجة، لا، لبن جاموسي وبخيره بيطلع معاكي كوباية زبادي حلوة جدا. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كمان على الابواب، اللهم بلغنا رمضان لا مفقودين ولا فاقدين بإذن الله. فرمضان كمان على الابواب، فنعمل الحاجة في البيت نظيفة ومضمونة وحلوة، وكمان بتوفر شوية، مش زي بره طبعا، لان بره فعلا الاسعار بقت الله المستعان. يعني الناس كلها بتشتكي من غلو الاسعار، بتشتكي ان الاسعار فعلا بقت مبالغ فيها جدا. فلا، جربي انك تعملي الحاجة في البيت. العيش مثلا، المعجنات، الوقت رغيف العيش اللي فيه قد كده صغير جدا والتلات رغيفة ب5 جنيه. طب هاتيلك نص كيلو، دي نص كيلو دي بايه ب10 جنيه مثلا. على معلقة لبن بودر، على معلقة خميرة، على معلقة سكر، وهتعملي يعني ماكسيموم كده حوالي 12 رغيف، او مثلا 3 او 14 رغيف. يعني نص كيلو بيوفر حوالي 12 رغيف او 13 رغيف، او اكتر كمان على حسب حجم الرغيف اللي انت عايزاه. يعني لو احنا هنعمل زي حجم الرغيف اللي احنا بنشتريه من بره، لا، هي نص كيلو هيعمل لنا اقصاها 15 رغيف. طب ال15 رغيف بكام؟ هتلاقيهم بمبلغ. فاهمة؟ 3 رغيفة ب5 جنيه، يعني شوفي بقى 3 في 5 بكام. يعني 3 رغيفة ب5 جنيه، شوفي انت هتجيبي بكام ب5 جنيه لو انتوا عايزين تتعشوا ولا حاجة. فلا، نحاول بقدر الامكان ان احنا مش نرجع زي زمان. كنا زمان بنعمل كل حاجة في البيت، وكنا بنخبز كل حاجة في البيت، وكنا بنوفر وبنعمل كل حاجة بإيدينا. فالزمن اللي احنا فيه ده محتاج ان احنا فعلا نوفر شوية، ونبدأ نرجع نعمل الحاجة في البيت. هتوفر وهتملي البيت بركة وخير، صدقوني. يعني الله المستعان، فعلا الحاجة بقت نار قوي. فانا هنا كده خلصت المواعين، ومليك كمان الازايز، وهوريكم بقى كمان الزبادي. ده الزبادي، شايفين؟ انا طلعته بعد 6 ساعات، وغطيته بالغطيان بتاعته دي، ودخلته التلاجة. شايفين؟ حلو جدا، جميل، احسن بكتير جدا من اللي احنا بنشتريه من بره. تعالوا بقى ايه اوريكم الوش اللي بيبقى عليه. شايفين؟ حلو جدا، طعمه بيبقى فعلا جبار، دايب وناعم قوي. كل ما اللبن يبقى عندك سمين، كل ما يطلع لك وش زي اللي انتوا شايفينه ده، حلو قوي. جربيه ان شاء الله، باذن الله هيعجبك. تعملي بيه بقى سلطة خيار، تعملي بيه سلطة فواكه، تاكليه كده تحطيه على الطحينة، بينفع في كل حاجة، موفر جدا. كوباية ما شاء الله كبيرة حلوة، طعمها حلو جدا. اقول لكم بقى في رعاية الله وحفظه، ونتقابل ان شاء الله في فيديو جديد بوصفة جديدة. وما بقى ما تبخشوش. اقول لكم مع السلامة، باي باي.